السلام عليكم، واش راكم؟ صافا. اليوم جيت ندير لكم لي لازان، نوسيت تاع اللازان. بور سي لازان نعطيكم لي زانغريديون. عندي ان باكي د لازان، كل واحد واش يشري، كاين بونزاني، باغيلا، شاك واحد عنده لا مارك تاعو. عندي 250 غرام دو فيوند هاشي، لحم مرحي. هنا عندي ان اونيون رابي بلس 2 غوز داي، حبه بصل صغيره بلس زوج سنينات ثوم الناس كرفشتهم. عندي 2 طوماط بيان مور جو لي رابيتهم، زوج طوماط 2 طوماط بيان مور رابيتهم. اي بور لي زيبيس عندنا الويل، عندنا بوفر نوار، عندنا لو تان، زعتره، عندي الرند لوريي، عندي دو كومان غير شويه قرصه برك، سي جوست ان بانسي دو كومان. وعندي ان كويير ا سوب دو طوماط كونسونطري، انا درت لها شويه ما. عندي ان كويير دو كافي دو سكر. نبداو بلا صوص طوماط et après je vous montre la sauce béchamel. نبداو بلا صوص طوماط، نطيبوا لا صوص تاعنا. je vous montre. نبداو نديروا المقله تاعنا. ندير 2 كويير دو لويل، ندير 2 مغارف زيت. ندير كيما قلت لكم ان اونيون رابي بليس 2 غوز داي، حبه بصل صغيره ما سكرفشتها، بليس زوج سنينات ثوم. نديرهم يتقلاو. un petit peu نقص. نبدا ندير في لي زيبيس تاعنا. ندير الملح، ندير شويه ملح، ندير بوفر نوار فلفل الكحل، قلت لكم الكمون ندير جوست الكيما، ندير جوست ان بانسي ماشي بزاف. ندير لا طوماط كونسونطري اللي قلت لكم حليتها بشويه ان بو دو، نخلي كلشي يتقلى. نزيد ندير لا طوماط تاعي، ندير لا طوماط اللي قلت لكم 2 طوماط بيان مور ربيتهم، ونخليهم يتقلاو. نزيد ندير لو تان تاع لو تان، زعتره، وهنا عندي 2 فاي دو لوريي رند، نديرهم هنا مع لاصوص. ندير ان كويير كافي دو سكر باش تنحي لنا لاصوص طوماط، دي فوا تجي قارصه. ونخلط ونخليهم يتقلاو شويه. بوال كيما كتشوفوا لاصوص تاعي راهي طيب هنا، لاصوص طوماط. وهنا دون اون اوتر بوال في مقله واحده اخرى ندير شويه زبده كمسا ولا واش عندكم مارغارين باش نطيب لا فيوند هاشي تاعي. ندير لا فيوند هاشي تاعي لكم 250، كل واحد على حساب لا فامي تاعو. ندير شويه ملح، ندير لو سيل، دي بوفر نوار، ندير شويه فلفل الكحل، ونخليه يطيب. هذه الفيوند تاعي.
لاصوص تاعنا راهي طايبه كما راكم تشوفوا. خليتها شويه ليكيد، نطفي عليها. يبقى لي غير الفيون داشي راني نطيب فيه. ابخي لا فيون داشي نخلطو في لاصوص طوماط. جو ميتر دودون. هنا ابخي ما لا فيون داشي تاعنا لي كويت، je commence de mettre la viande hachée dedans. نسيي ما نديرش الماء هذاك، ندير غير لا فيون داشي. نخلط كومسا، نخليها انكور واحد 5 مينوت تغلي مع لا فيون داشي ونطفي عليها. ابخي ندوزو لاصوص بيشاميل. كيما راكم تشوفوا لاصوص تاعنا راهي طايبه. جو لاisse 5 minutes encore. Après j'éteins et je montre la sauce béchamel. Béchamel, on commence avec le beurre ou la margarine. نديرو 2 cuillères كبار bien comme ça. Un petit peu نقص، نخليها تذوب شويه المارغرين تاعي. نبدا ندير في لافارين تاعي، ندير 2 كويير كما راكم تشوفوا، وحده 2 كويير كبار بيان. نبدا نخلط على حسب لا كونتيتي اللي ديريها تاع الحليب. انا ندير 2 كويير كبار. هنا كما راكم تشوفوا البوغ تاعي مع لافارين ولاو كوم اون بتيت بات. جو راجوت الحليب. انا ندير 1 لتر دو لي في هاد لا كاسرول هكا، ونبدا نحرك. جو لايس ا بتي فو ونبدا نحرك حتى تعقد لي لاصوص بيشاميل تاعنا. هنا لاصوص تاعي بيشاميل كما راكم تشوفوا غيبدا تعقد لي. est devenue épaisse. هنا ندير un peu de sel، ندير الملح، ندير لو بوافون نوار فلفل الكحل، هنا عندي دو غرويير فروماج رابي، نزيد نديرلها دو فروماج رابي ونخليها نحرك ونطفي عليها. Après je vous montre comment on fait les lasagnes. Message تاع les lasagnes. Les lasagnes moi je les prends comme ça, je ما نغليهمش في الماء, je les fais pas bouillir à l'eau et tout, je l'utilise comme ça. Je l'ai essayé plusieurs fois en fait, j'ai pas besoin de نغليهم. Par contre ici j'ai étalé le plateau تاعي avec le beurre باش ما تلصقليش ونبداو نستفو les lasagnes comme ça là كيما كتشوفوا. وانا في لي فيد هادوك نسيي نكسر وحده على زوج comme ça. ندير في لي كوتي وين كاين الفيد، معليش ما يبانوش من تحت مي جوست بور كاشي ان بو. نبداو نديرو في لا فيوند هاشي لا صوص طوماط تاعنا. كاين اللي يديرو بليزيور ايتاج، موا جو في با بوكو ديتاج باش ما صافي تقهمنا سا ايكور ان بو. دونك انا ندير 2 ايتاج با بلوس. نحي الرمد تاعي ما نديروش. ابخي ندير لا صوص بيشاميل تاعي بالفرomage رابي سيل بوافر ونبدا ندير كم سا. نغطي كاع لا فيوند هاشي تاعي ما نخليهاش تبان باش ندير دوزيام كوش.
نعاود دوزيام فوا. ابخي جو كاس، نبدا نكسر وندير في لي كوتي. ندير كومسا، نزيد غير وحده هنايا. ابخي نعاود نزيد ندير لا فيوند هاشي تاعي، دوزيام كوش. با بزوان ندير اونكور ان ايتاج، نزيد غير هاد ليتاج. مي سي تحبي تزيدي اونكور ان ايتاج تقدري تزيدي ديري لا بات لي لازان فيوند هاشي صوص بيشاميل، تديري 3 ايتاج كيما تحبي. نكمل غير الفيوند تاعي اللي عندي هنا. نعاود ندير لاصوص بيشاميل. ودرت الفوغ تاعي يسخن، يشوفي الفوغ 200. ابخي نقصلو شويه، نديروها 190 ونخليها طيب. نديرها من فوق ومن تحت. نسقم هنا باش نغطي لا فيوند هاشي. كما كتشوفي الفوق تاعي نخليها 200 دغري، نخليها طيب واحد الانور ابي بخي كومسا. درتها 190 انور. ابخي نوريها لكم توتالور. كما كتشوفوا هنا خرجتها من الفوق. لي لازان تاعي راهم طايبين، حمرتها شويه من الفوق. اللازان تاعنا راهي واجده. je l'ai servi avec un peu de salade كما كتشوفوا. les étages qu'on a fait. ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم. ما تنساوش abonnez-vous sur ma chaîne et like toujours.